الشباب، معناتها فما امل للتونسي في الموضوع هذا. 5 ملايين ما يحلوا. مش 5 ملايين بركه، هما فما برشا اللي يخدم ينجم ياخذ حتى ال 25 الف دينار، اما اقل حاجة 5 ملايين للمواطن العادي اللي ما عندوش، يحب يكبر مشروع ولا يحل مشروع. ما عنديش فكرة على هذا. أنا قلت لك هالقروض ما درتش به جملة وتفصيل. ديما تقول منين باش نرجع. ديما نقول منين مش نرجع، خاطر إنسان الثقة والإنسان الباهي اللي ما يحبش ياكل نتاع الناس راهو يخاف ديما. أنا كي ناخذ بتاعك أنت منين مش نرجع، لازم نعمل له حساب. ما نحبش ناخذ أنا حاجة وبعد تالي نتخسر فيها ولا نعيش كيما عايش والحمد لله. 280 دينار ومريض وعائلة في جرتك ومرأة وماء وضوء ومصاريف، كيفاش نجم تقسمهم؟ هي وها هي نزيد نوري لبنتي، شوف اخزر يدي، شوف يدي، ريتها يدي، ريتها يدي. الله غالبك، ظروف بلادنا تعبة وكهو نقول لك خلي. تتعايشوا مع الظروف بابتسامة، ما احلاها الضحكة. الحمد لله، الحمد لله، ديما نقول الحمد لله أنا، الحمد لله، الحمد لله وكهو. أكثر مرة حسيت فيها بالحق ما عنديش، وقفت وقلت مخيبها الظروف ومخيبها الدنيا كي تقسى على البشر. أخيب مرة هي في العيد. كبيرة، عيد الأضحى. ناس على ليش وناس كذا وناس كذا، وواحد جايب 2 كيلو لحم وواحد جايب يستنى في واحد حتى يعطيه طرف اللحم، خلاها. وجعتك. خلاها على الله وكهو. كبروا الصغار توا وباقي تحسها ديما العيد الأضحى نقطة ضعف خاصة للوالدين. عندي قلت لك بنيتي مازالت تقرا، مازالت تقرا، سنة تتخرج، وقاعد نصرف عليها وقاعدة مسكينة تخدم وتقرا، يريد تخدم وتقرا privé. عداو ايامات العيد صعب عليك. صعب صعب، والحمد لله، قلت لك الحمد لله، ديما الحمد لله الواحد. كيفاش تعدى النهار كيما قلت انت تعدى نهار العيد، كيفاش تعدى عليك؟ لا، الحمد لله أنا ديما نقولوا الحمد لله على هذا واكثر. ديما الحمد لله رب العالمين، كلينا اللحم والحمد لله رب العالمين، وما مديناش يدينا حتى الواحد. تحس روحك مقصر قدام عائلتك؟ يعرفوا البير وغطاه، الناس الكل تعرف البير وغطاه شنو. يعرفوا اللي انت عاطي جهدك واكثر. وكان عندي في جهدي ما نخليهمش، ما عنديش في جهدي ربنا وانت الكريم. ربنا وانت الكريم. هكا هو. وربي معاك. شكرا.